6 ديال العادات غريبة أو ممارسات شعبية كيقوموا بها اليهود بشكل عام، وماشي فقط اليهود المغاربة. ربما ما كتعرفهاش، ممكن بعض العادات ممكن نلقاوها في مجتمعنا العربي كذلك. ولكن انت أول مرة تزور القناة ممكن تعمل لايك وتعمل الاشتراك وتفعل الجرس باش توصل دائما بالجديد واللي غادي يكون بشكل منتظم ومواضيع أكثر جرأة. إذا خليك معايا بعد الفاصل القصير. ستة ديال العادات الغريبة اللي كيقوموا بها اليهود. كما في مجموعة من الثقافات طوروا اليهود مجموعة من العادات والممارسات اللي عندها علاقة بالمجتمع اليهودي واللي ما عندهاش علاقة بالدين ديالهم. غادي نشوفوا 6 من هذه العادات اللي هي معروفة أكثر عند اليهود. العادة أو الممارسة الشعبية الأولى هو أنه يدفلوا 3 المرات. هذه عادة عند اليهود أنه يدفلوا 3 ديال المرات كرد فعل لما يسمعوا أو يشوفوا أو يعرفوا باللي شي حاجة خايبة غادي توقع، فكيكون هذا كإجراء وقائي كيظنوا غادي يمنع هذه المأساة أنها توقع أو تكرر. ومن المفارقات ان هذه العاده كيقوموا بها حتى في المناسبات اللي كتفرحهم، مثلا لما كيسمعوا شي اخبار تفرحهم او ملي كيتولد شي طفل وكيكون زوين وبصحه مزيانه كيدفلوا 3 ديال المرات باش يحميوه من العين. الممارسة الغريبة الثانية أنه يمضغوا الخيط ديال الخياطة. اليهود عندهم هذه العادة أنه لما يكون شي حد كيخيط لهم على شي ثوب وهما لابسينه على سبيل المثال، يخيط لهم شي صدفة أو يخيط شي بلاصة مقطعة، كيبقى لابس ديك اللبسة كيمضغ الخيط ديال الخياطة. وكاين اللي كيفسر هذا الفعل هذا باللي كان من العادة أن اللي كيموت وكيبغيو يدفنوه كيخيطوا الثوب ديال الكفن على الذات ديالو، فملي كيمضغ الشخص الخيط بحال اللي كيقول انه راه مازال حي وكيتحرك ومازال ما وصلاتش وقته باش يتدفن. الممارسه الغريبه الثالثه انه يجبدوا ويشدوا الودن ملي يعطسوا، وهذه العاده معروفه خاصه باليهود اللي من اسبانيا وليتوانيا، ونهض عليها جدال واش يجبدوا ودن وحده ولا بجوج، والسبب ديال هذه العاده ما واضحش، لكن كاين اللي كيقول باللي كدار هذه العاده لما يعطس اليهودي والناس كتهضر على شي ميت. وكاين اعتقاد تقليدي باللي كل حاجه كيقولها الشخص هو كيتكلم قبل ما يعطس راه غادي تتحقق، واللي كيقولوا ليها العطيس على الحقيقه. العاده الغريبه الرابعه انه يسدوا الكتب اللي مفتوحين. اليهود كيسدوا كل كتاب عنده علاقه بالدين ديالهم بحال التلمود وكتاب التوراة اللي كيكونوا في الكنيسه اليهودي او في قاعات الدراسه، وهذه ممارسه شائعه عندهم. وربما التفسير ديال هذه العاده هذه هي مرتبط بالخوف من القوه الشريره ديال الشياطين اللي كان في العصور الوسطى، حيث كانوا كيعتقدوا انه هاد الشياطين ممكن ياخذوا المعرفه المقدسه ويستخدموها في الاهداف ديالهم الشريره. الممارسة الغريبة الخامسة أنه يحطوا الملحة في الجيب. فكل ركنة في الغرفة ديال اليهود كان عندهم اعتقاد أن الديور الجداد كيسكنوهم شياطين وكيبغيو يخلقوا فيها بلبلة ومشاكل، فكيآمنوا باللي الملحة عندها قوة عجيبة ضد هذه الأرواح الشريرة. هذا الشيء علاش كيوضعوها في الزوايا ديال الغرفة اللي كيظنوا باللي هذه المخلوقات كتعيش فيها، وطبقوا نفس الشيء على اللباس، حيث كيظنوا أنه دوك العفاريت الصغار والجنون ممكن يتخباو في الجيوب، فكيوضعوا شوية ديال الملحة في الجيب باش يحبطوا الخطط ديال دوك الشياطين. العادة الغريبة السادسة وهو أنه يدقوا في الخشب. بالرغم من أنها عادة ماشي يهودية في الأصل، لكن بزاف ديال اليهود كيقوموا بها. هذه العادة كانت من زمان، حيث كانت بعض الثقافات القديمة كتعتبر الشجر بمثابة آلهة، وكانوا اللي كيآمنوا بهذا الشيء كيظنوا أنه إلا لمستي أو دقيتي الخشب أو العود ممكن يكون عنده تأثير سحري على حياتك. وفي النهاية اش بان ليك في هذه الممارسات الغريبة اللي كيقوموا بها اليهود؟ واش عندك شي معلومة على هذه العادات؟ واش كاين تشابه في بلادنا؟ اكتب ليك في التعليق باش تعم الفائدة. وإلا عجبتك الحلقة دير لايك.